في دراغون حمودي نيشن عدل عفيه وقع الهدف عفيه. خوش لاعب حميد، محترف محترف. ما يلعبون كرة قدم من كوفي دراغون. هاي شو اسمه البيجي؟ بامبكشن. ادري كوفي اسمه دراغون. واحد رماش عفيه. بشر كلهم وقعوا؟ غير هذا كله ساعده. لا يعرف حمودي محترف مال بورتي. هاي الشغلة زلابه قناص. احلى رماش عيونك ورده. حال بالوجه هذا يعلم على السنايبر، يعني يصير قناص. بعمول له بالراس، اضرب بالقلب. عنده زوم؟ لا هاي مو بيه، كتفه. اي هاي زين. انت ليش تستعجل؟ حميد لا تستعجل ابويا.